السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله نلقاكم كامل بخير والفيديو تاعي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بوصفة البرجر، درت معكم الخبز و la sauce fromage والحشو، ونبداو على بركة الله. نبداو بالخبز. عندي 500 غرام تاع الفرينة، نص كاس ماء، كاس حليب، 80 غرام تاع الزبدة، عندي مغرفة كبيرة تاع خميرة الخبز، وعندي مغرفة كبيرة تاع السكر، وعندي مغرفة صغيرة تاع خميرة الكيميائية، وعندي الملح. دوكا بديت بالنواشف، درت هذاك الملح وهذيك المغرفة تاع خميرة الخبز ومغرفة تاع السكر. والمقادير كما العادة تلقوهم كامل في صندوق الوصف. وعندي حبة بيض، voilà هنا نزيد هذيك الحبة تاع البيض. صندوق الوصف كليكيو على العنوان يخرج لكم صندوق الوصف، يخرج لكم المقادير. زيد هذاك الكاس تاع الحليب يكون دافي ونخلط، نبدا نخلط. Au début خلط هكذا ب la spatule وما نخلطو باليد خير باش نحسو la pâte تاعنا. La pâte تاعنا لازم تجي كيما البريوش، تجي تتلصق. دوكا زدت مغرفه قهوة حليب تاع خميره كيميائيه، وهذه الدور تاع الخميره الكيميائية يجينا الخبز تاعنا هشيش، يجينا خفيف، تخفو. Voilà كيما راكم تشوفوا راني نخلطهم كامل باش يتجانسوا كامل. دوكا نبدا نخلط غير بيدي ونبدا نزيد في الماء، وانا رفدت نص كاس تاع الماء، ما داهوليش كامل، على حسب الفرينة تاعكم. بالك كاين فرينه اللي تشرب تديه كامل. Voilà انا ما داتهوليش كامل. دوكا كي ديري عينك ميزانك، لازم تكون تلصق كيما البريوش باش يخرج لنا خفيف. راني بديت نزيد في الماء ونبدا نعجن هكذا. ما يسحقش عجين وما يسحقش غير تلمي، هذا ما كان. كما راكم تشوفوا، شوفوا هذا هو القوام المطلوب. شوفوا يلصق، لازم يكون يلصق في اليد. هنا عاونت روحي بالزيت، درت شوية زيت في يديا كما راكم تشوفوا باش نلمو كامل ونخليه يخمر مليح. هذه هي هنا باش يتجانس كامل. Voilà هنا نخليه يخمر. وهنا جيت ندير la sauce fromage. عندنا 150 غرام تاع le fromage à tartiner، ديرو fromage portion اللي عندكم، نص كاس تاع الزيت، زيت نباتي، ونص كاس تاع الحليب. هنا نديرهم كامل بال bras mixeur هكذا، كيما نطلعوا la mayonnaise، c'est la même chose. وزيادة اختياري، تقدروا تزيدوا لها معدنوس، تقدروا تزيدوا لها الملح والفلفل الكحل. انا حبيت نخليها هكذا puisque le fromage مالح والفلفل الكحل ما حبيتش، قلت غير يمرض. Voilà وهنا نزيدوا الحليب. دوكا نتوما كيما حبيتوها ثقيلة ديروا هاد النص تاع النص هذا تاع الحليب خلاص. الا حبيتوها تجيكم خفيفة زيدوا الحليب. Voilà شوفوا راني نطلع فيها كيما نطلعوا la mayonnaise، تخرج بزاف بنينه كما راكم تشوفوا. انا ما سرعتش الفيديو ما والو، حبيت نخليه هكذا. كاين بزاف اخوات مبتدئات يتبعوا فيا، قلت باش كامل تجيهم ساهل. Voilà شوفوا كيفاش خرجت لي. هنا انا خرجت لي ثقيلة، انا حبيتها هكذا ثقيلة، بصح نتوما لا حبيتوها خفيفة زيدوا لها الحليب. هنا جيت ندير الحشو. الحشو عندي كمية تاع viande hachée، عندي شوية la chapelure، عندي نص حبه بصل، عندي معدنوس وتوابل، عندي فلفل الكحل والملح وشوية كمون. Voilà وعندي نص حبه بيض باش نلمها كامل بيهم كما راكم تشوفوا. دوكا نخدمها كامل بيدي. المقادير كامل تلقاوهم في صندوق الوصف. Voilà نخدمهم كامل هكذا بيدي كما راكم تشوفوا. الى عجبوكم الوصفات تاعي ما عليكم غير تكثروا لي في les j'aime باش la chaîne تاعنا تكبر وعائلتنا تكبر ونزيد نمد لكم اكثر ان شاء الله. وهنا بعد ما خمر لي البريوش تاعي جيت نخدمو نشكلو، نعاون روحي غير بالزيت، لازم تعاونوا روحكم بالزيت sinon ما تفراش، يولي غير يلصق في يدكم. Voilà كيما راكم تشوفوا نديغازيه كامل. وهنا جبت الفرينة ندير على le plan de travail تاعي باش ما يلصقليش. Voilà، ونبدا نقسم فيه ونشكلو كما راكم تشوفوا بعد la coupe-pâte، تقدروا بالموس باش عندكم. Voilà، وهنا نشكلو كامل كما راكم تشوفوا، والحجم نتوما تتحكموا فيه، حبيتوهم صغار ديروهم صغار، حبيتوهم كبار متوسطين. انا درتهم متوسطين، ما درتهمش صغار بزاف وما درتهمش بزاف كبار، درتهم متوسطين كما راكم تشوفوا. انا خدمت معكم هنايا زوج، ونخلوهم نديروهم في السنيوه تاعنا ونخلوهم يخمروا كما راكم تشوفوا. وهنا بعد ما خمروا لي، هنا جيت ندهنهم بالصفار تاع البيض. كي ندهنوهم غير بالعقل عليهم، sinon لو كان نفورسيو يهبطوا لنا. درت لهم جنجلان، وهنا جيت نطيب هذيك la farce تاعنا، هذيك la viande hachée. وهنا بعد ما طابلي راني نحي فيه كما راكم تشوفوا. وهنا زدت غير نحوه نزيدو عليهم هذاك le fromage باش يذوب لنا. شوفوا كيفاش طابلي حميمر الله الله، وجا هايل وخفيف. ان شاء الله تسيوه كامل ويعجبكم. دوكا جيت نقسمو باش نفارسيه. وهنا ديروا كيما حبيتو. انا هنا درت غير les fromages، درت deux fromages ودرت هذيك la viande hachée. شوفوا كيفاش راني ندير، درت تليتو كامل هكذا ب la sauce fromage. هنا تقدروا ديروا le fromage وحده بصح يجيكم ناشف، هكذا ب la sauce fromage ما يجيش ناشف، يجي بزاف بنين. ان شاء الله كامل تسيوه بهذه الطريقة ويعجبكم. ودرت la tomate، نتوما تقدروا ديروا شلاضه، تقدروا ديروا البصل، تقدروا ديروا الخيار، اللي حبيتوها تقدروا ديروها. انا درت غير هكذا، درت هذيك la viande hachée وزدت هذاك le fromage تاع les hamburgers، وزدت هنايا هاد le fromage تاني، هذا cheddar slice، هذا مكان. وانتم تقدروا تضيفوا اي اضافه حبيتوها. وهنا جبت هاد les cure-dents باش ندير، درت فروماج هنايا، وزدت درت cornichons، وزدت درت طوماط، هاد les tomates cerises الصغيورين، ونديروهم. هذا هو الهامبرغر تاعنا. شوفوا كيفاش يخرج عالي، يخرج شباب، يخرج بزاف هايل. ان شاء الله تسيوه كامل ويعجبكم. وهنا شوفوا في طبق تقديم. هذا هو كانت الوصفة تاعنا لنهار اليوم. نتمنى كامل تعجبكم، ونتمنى كامل تسيو الوصفات تاعي. احنا لحقنا لنهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله. مع السلامة.